Donc la récupération هي ça c'est le sommeil والماكله. حاجة واحدة اخرى ما تنفعش les étirements، ما تنفعش يعني بصراحة. كيفاش ما تنفعش؟ كان la fatigue physique et mentale، هذيك mentale راني قلت لك. ولكن les étirements كما كان يقول لك، l'assouplissement musculation اللي محتاج، كيفاش ما يعملوش ولا كيفاش؟ محمود، انا قلت لك c'est الرقاد والماكله، هادو هما. ما لو كان régénérer le corps، هذه ال corps يعني des fois faut le régénérer. متفقين. قلت لك هذا c'est le mental. ولكن على هامش الرقاد والماكله لازم يستمروا. لا، هما كي يروحوا درك اللي يتقدموا، كاين un groupe يخضع للتمرين العادي، l'autre groupe c'est des jeux، c'est des ما كانش يعني c'est pas possible. قلت لكم c'est beaucoup mental. اليوم في الحصه. يخرجوهم من الوضع هذا. محمود، اليوم سمحت، اليوم في الحصة هذه اللي داروها المنتخب الفرنسي تبعتها، الاساسيين اساسيين، un petit échauffement، داروا une petite course، خرجوا carrément داو معاهم les tapis، étirements، assouplissement، الاخرين يدربوهم يتيريو، يديروا des étirements مع من؟ مع المدلك. Ça veut dire ماشي مع le préparateur physique. مع المدلك. مع المدلك. masseur. le masseur.